بسم الله. دابا حنا بدينا كنحطوا، بدينا في التحضيرات ديال العشاء، بدينا كنحطوا بسطيله، عرفتي بسطيله ما لاصقه ما حتى شي حاجة، جات مذهبه، جات غزاله يا سلام. درت لها البريوات باش غادي نحطها ان شاء الله. درناها باللوز effilé. صحاباتي البنات، حتى العيالات اللي كنلقاو ديال femmes de ménage جزاهم الله خيرا، كيعاونونا وكيساعدونا. حطينا 17 طبله، والله الا داز لها واحد العرس غزال يا سلام. حتى مول الفران الله يكثر خيرو دار لها واحد التحميره مذهبه، راه غير دابا مع التصويره ما كتبانش، وكيخصك اللي يصور معاك. انا واخا دايرة السيبوره ما كتخدمليش مزيان، ماشي بحال الانسان اللي كان كيصور، كيعرف فين يصور، كيعرف الوقت اللي يقطع فيه. المهم ما علينا، اللحم ما صورناش بزاف، ما لقيناش اللي صورنا، وحطينا ما شاء الله دفعنا العشاء، عجبهم الحال الناس، كلشي كيصور شكون اللي طيب. الله يسخر لها، والله الا بحال بنتي، طيبت لها. الله يسخر العريسات كاملين، والله يسخر لهم كاملين. هذيك البسطيله اللي قلبت، حيت الا كانت الصينية شوية غارقة ما كتبغيش تزول منها، بحال كتخسر لك البسطيله. ايوا قدينا، والله الا داز لها كلشي تبارك الله الطوب، كلشي غزال ما شاء الله، والله يكثر خير للجميع. راه بنات تما كاين كاع ما خدامين معنا، ولكن قال لك تسهلي نعاونوك، علاش لا. المهم اللي لابسين الطابليات بحالي هادوك خدامين معايا، البنات الاخرين لا ما خدامينش معايا، وهكاك ساعدونا وعاونونا جزاهم الله خيرا. درنا عاود اللحيمه تبارك الله، واخا ما مشدوداش مزيان، جات شي حاجة طوب. درنا البرقوق، بحيث المهم كل واحد كي كيبغي يحط اللحم، ملي كتفوت 4 كيلو الفوق كتحطي البرقوق فوق نيشان فوق اللحم، ملي كتكون شوية كمية من 4 كيلو لتحت عاوتاني كتقدري ديري في الطبسيل باش كيبان الطبسيل شوية مبهج، كضربي اللحم على الطراف. وما عليش، كل واحد كيدير قياسو، كل واحد كيدير على قدو، ولكن داز العرس والله الا داز غزال، الله يكملهم بالخير. ودابا راه عندي التحضيرات ديال الفطور ديالها ان شاء الله، صافرات مشات، صافرات ما صافرات، ودابا غنوجد الفطور ديال.